السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هنستكمل فيه مع بعض فيديوهات الفاكهة والخضروات، وهشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع الكيوي. هنستخدم مع بعض اللون الأبيض واللون الأخضر واللون البني، يعني على حسب درجة البني المتوفرة عندك، بس تكون شكل فاكهة الكيوي شوية. عارفين ان لونها بيكون بني بس شكله مختلف شوية. الاسود هنستخدمه للتزيين، وهستخدم لون القاعدة اي لون تفضلوه زي ما انتوا حابين. انا حسيت ان اللون دوت بيكون قريب شوية مع اللون الاخضر الفوسفوري دوت، فحبيت ان احنا نخليه لون القاعدة، لكن زي ما انتوا حابين تخلوا لون القاعدة مفيش اي مشكلة. هنستخدم خيط صوف متوسط السمك مع ابرة رقم 3.5 ملم، ومعانا المقص، وهجيب كمان ابرة التنظيف. هي كده كده موجودة عندنا بس كانت مختفية. هنبتدي اول حاجة بسم الله الرحمن الرحيم، نبتدي نشتغل باللون الابيض. اول سطر معانا هيكون باللون الابيض. هبتدي بسم الله الرحمن الرحيم، بسيب مسافة من الخيط واجي على 2 من الاصابع اكون دائرة سحرية، بلف الخيط بالشكل ده وارجع للخلف واجي تاني للامام، اجيب الخيط عكس بعض وارجع تاني للخلف زي ما احنا شايفين. هلف في ايدي، اتكون عندي حلقتين، بدخل بالابرة تحت الحلقة الاولى وبسحب الحلقة التانية من تحتها وبلف في ايدي الناحية التانية. هخرج الخيط من على ايديا واحدة واحدة، واتأكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائرة السحرية. طرف خيط البداية بحافظ عليه عشان يقفل لي دائرة السحرية في النهاية، اما طرف الخيط المتصل بيه الشلة برفعه على ايدي وابتدي اشتغل. قبل ما اشتغل لازم اقفل الدائرة السحرية. ازاي بقفلها؟ بيكون عندي عيب على الابرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها بسم الله كده سلسلة. السلسلة دي بتقوم معانا دورين. الدور الأول هي قفلت لي الدائرة السحرية خلاص. الدور التاني بتكون جزء من ارتفاع الغرزة الأولى أو ارتفاع الغرزة الأولى لو انت بتشتغلي بغرزة الحشو، لأن غرزة الحشو بيكون ارتفاعها سلسلة فمش هنرتفع غيرها تاني. طيب أنا هرتفع سلسلتين لأني هشتغل بغرزة العمود بلفة وبيكون ارتفاعه 3 سلسلة، وأنا ارتفعت من التلاتة واحدة، يبقى هنكمل عليها 2 كمان، 1 2، وبعتبره أول عمود بلفة موجود عندي. بكمل 11 غرزة عمود بلفة داخل الفراغ بحيث يكون معايا السطر في نهاية السطر 12 غرزة عمود بلفة. هلف الخيط، انا كده معايا حلقة على الابرة، بلف الخيط لفة واحدة بقى معايا حلقتين، بدخل فراغي، هسحب الخيط وهخرج. معانا 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من الاتنين، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منه، يبقى كده عمود 2 3، وبكمل لغاية ما يكون معايا 12 غرزة عمود بلفة. هكمل وارجع. رجعت لكم تاني كده، بقى معايا 1 2 3 4 5 6. نعد تاني عشان الاقي بعيد عن الكاميرا مش شايفه اوي. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. في اخر عمود هبتدي اشتغل واغير اللون معايا. بس نبعد الخيوط دي دلوقتي مش محتاجينها، ناخد الاخضر. هبتدي الف الخيط على الابره، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين باللون الابيض. هسيب اللون الابيض بقى، هسيب مسافة من الخيط من اللون الأخضر 10 سنتي، وبعد كده ألف الخيط حلقة على الهواء، وهدخل داخل الحلقة ألف الخيط واخرج منها واقفلها عقدة بتاعي. هسحب الحلقة باللون الأخضر من تحت الحلقتين اللي في الحلقة الإبرة عندي. بعد كده خلصنا السطر دوت ب12 عمود، بشد خيط البداية، بقفل منتصف الدائرة زي ما احنا شايفين. هسحب كل الخيوط الموجودة عندي بالشكل ده. هروح فين يا بنات بقى؟ هنروح عند تالت سلسلة ارتفاع، بدخل فيها وبخلي معايا كل الخيوط اللي انا محتاجة اخفيها عندي على الابرة، او مجرد بس للتثبيت، لان انا بخفيها بابرة التنظيف هنا اهي، واقفل بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بس انا حاسة الغرزة مش مظبوطة، هنرجعها تاني معلش، لازم نكون شغلنا مظبوط. الف الخيط، هدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، واسحب الحلقة كده الخيط الابيض، بس بشده شوية اظبط طول الغرزة بتاعتي، وبعد كده بروح اقفل بمنزلقة. لا مش دي، انا عايزة دي. كده ختمنا الغرزة الأخيرة بشكل كويس، وابتدينا اللون الجديد. السطر اللي جاي بنشتغل فوق كل غرزة مرتين، بعمل تزايد، يعني بشتغل فوق كل غرزة 2 عمود بلف، 1 2 3 سلسلة، وهشغل تاني في نفس الفراغ كمان عمود بلف. ارجع اروح في الفراغ اللي بعده واشتغل 2 عمود بلفة كمان، 1، وتاني في نفس الفراغ 2،
وهكذا الفراغ اللي بعده 1 2 وهكذا لغاية ما نصل الى نهاية السطر. 2 عمود بلفة فوق كل فراغ بيقابلني مكمل وارجع لكم. كده اشتغلت على 11 غرزة، وفي الغرزة رقم 12 بدخل اشغل 1. احنا كده بس نعد، انا كده عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 وده رقم 12 فعلا. اول عمود اشتغلته طبيعي. تاني عمود هبتدي اغير فيه اللون، هدخل الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، اسيب بقى اللون الاخضر، هبتدي اجيب اللون البني او الكافيه شوية دوت، هو مش بني يعني صريح، وابتدي اسحبه من الحلقتين اللي عندي على الابرة. هروح لتالت سلسلة ارتفاع عندي اهي، هدخل وباخد معايا طرفين الخيط دول بس مجرد لتثبيتهم، وبعد كده بخرج ايه بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. السطر اللي جاي بيكون عندي اول غرزة بدون تزايد بشتغل فوقيها غرزة واحدة بس، والغرزة اللي بعدها بشتغل فيها مرتين. 1 2 3 سلسلة. اللون الاخضر بسيب منه 10 سنتي وببتدي اقص، وفي نهاية الشغل خالص بإبرة التنظيف بلضم الخيط وبشغله تحت الغرز من الخلف. تاني غرزة بشتغل فيها 2 غرزة، 1 2 ارجع غرزة في الفراغ اللي بعده واحدة، واللي بعدها 2 1 2 في نفس الفراغ، وهكذا 1 عمود، والفراغ اللي بعده 2 عمود 1 2 وهكذا عمود عمودين عمود عمودين عمود عمودين لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. هكمل وارجع. في نهاية السطر بعد ما اشتغلت اول غرزة من الغرزتين اللي في اخر غرزة، يعني اخر فراغ عندي فيه 2 غرزة، اشتغلت منهم واحدة وهلف الخيط وهدخل في نفس الفراغ، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، ابتدي اغير اللون. حسيت ان اللون السيمون مش ماشي قوي يعني مع اللون الاخير، هو صحيح ماشي مع اللون الاخضر لكن مش لقيته ماشي مع اللون الاخير، فعفوا استبدلته باللون البيج زي ما احنا شايفين اللي هو ايه الكافيه الفاتح دوت، يعني الاتنين درجات قريبة من بعضها كده هيكون احسن. وطبعا انتوا بتغيروا الالوان زي ما انتوا عاوزين. اسحب بقى الحلقة دي من الحلقتين اللي عندي على الابرة، بظبط كده الغرزة بتاعتي وبسحب بدخل في تالت غرزة، سلسلة موجودة عندي في اول غرزة ارتفعتها، واسحب بغرزة منزلقة. بالشكل ده انا كده خلاص خلصت ايه الجزء طبعا اللي هو خاص بالكيوي. خلاص اللون اللي هو الغامق ده شكرا. وابتدي بقى ايه كل الخيوط دي في النهاية يا بنات بلضمها في ابرة التنظيف. بصوا يعني بلضم الخيوط دي هنا في ابرة التنظيف، وباجي بقى مثلا كل لون بدخل بالشكل ده كده تحت الغرز من الخلف وبخيطها لغاية ما تختفي معايا خالص، وبعمل عقدة في الاخر وبعد كده بقص. كده بيكون احسن من ان انا اسحبها معايا على الابرة. ايوه انتي تعالي. ابتدي دلوقتي اكون المربع. ازاي بنكون المربع؟ على فكرة هي طريقة شغل نفس مربع البطيخة وتقريبا البرتقالة اعتقد. 1 2 3 ارتفعت 3 غرزة سلسلة واعتبرتها غرزة عمود بلفة موجود معايا. هلف الخيط وفي نفس الفراغ بشتغل كمان عمود بلفة. الفراغين اللي جايين بشتغل نصف عمود نصف عمود في كل فراغ فيهم كده نصف عمود. ازاي بشتغل النصف عمود؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط بقى حلقتين، بدخل فراغي اللي بعده اسحب الخيط واخرج، معايا 3 حلقات بلف الخيط وبخرج منهم. الثلاث فراغات اللي جايين حشو. ازاي بشتغل الحشو؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين الف الخيط واخرج منهم كده 1 2 3. ارجع تاني اكرر نصف عمود نصف عمود، هاف دبل كروشيه هاف دبل كروشيه 1 نصف عمود. الفراغ اللي جاي هيكون فيه 2 دبل كروشيه 2 عمود بلفة في نفس الفراغ 1 2. عشان اروح اشتغل في الفراغ اللي بعده هاخد سلسلتين 1 2 بحيث ان المكان ده هيكون عندي زاوية المربع. اروح بقى في الفراغ اللي بعده 2 دبل كروشيه 2 عمود بلفة في نفس الفراغ، هاف دبل كروشيه غرزة نصف عمود، هاف دبل كروشيه غرزة نصف عمود
3 سنجل كروشيه، 3 غرز حشو على 3 فراغات جايين. بصوا احنا كده خلاص ابتدينا نكون المربع. 1 2 3، ارجع تاني نصف عمود، نصف عمود، 2 عمود بلفة في نفس الفراغ، 1 هو نفس الفراغ، 2 سلسلة، 1 2، وارجع في الفراغ اللي بعده 2 عمود بلفة، 1 كمان مرة في نفس الفراغ، 2، وارجع بقى اكرر نصف عمود نصف عمود، 3 غرزة حشو، نصف عمود نصف عمود، 2 عمود بلفة في نفس الفراغ. طيب احنا هنكمل بقى السطر دوت بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين. بس طبعا قبل ما نكمل السطر بتاعنا محتاجين نعمل بقى ايه؟ الحبوب السوداء اللي بتكون شكل حبة البركة دي داخل حبة الكيوي. محتاجة بس ايه ادخل من مكان كده، نحاول بس ان انا ادخل الشغل ده في الداخل كده، اخفي معالم ايه خيط البداية. هبتدي ادخل في اي مكان انا حابة اعمل فيه الحبة السودا دي بالشكل ده عندنا. عفوا الكاميرا بس فصلت مني في اول جزئية عملتها. انا مجرد بس ان انا دخلت بالشكل ده هنا زي ما احنا كنا واقفين، ورحت داخله ايه في جزء جنبيها على طول، ومجرد بس ان انا عملت ايه نقطة سودا كده من الخلف بس نمشي. وبدخل في مكان تاني، وكل اللي انا بعمله بس ايه ان انا بشغل بالشكل ده، وكمان مرة على نفس المكان تديني بس ايه النقطة السوداء، وارجع تاني بقى للخلف واروح لمكان تاني بعيد عنه. ادخل وارجع تاني لنفس الفراغ، وارجع تاني انزل تحت، وهكذا لغاية طبعا ايه ما ادي الشكل طبعا الاسود دوت في اكتر من مكان زي ما احنا شايفين. واكمل كمان السطر بتاعي بنفس الطريقة وارجع لكم تاني نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني كده خلاص طرزنا الجزء اللي باللون الاسود في الكيوي، وكده خلاص الكيوي تمام. وكمان المربع كده ابتدى يبقى مربع بشكل طبيعي، ونقدر نشتغل عليه بطريقة مربع الاعمدة، شكل سهل جدا وبسيط ما فيهوش اي مشكلة. ان انا برتفع 3 سلسلة، 1 2 3، وبشتغل فوق كل غرزة من الغرز اللي تقابلني غرزة عمود بلفة، ولما بوصل للسلسلتين بشتغل فيها زاوية مكونة من 2 عمود، 2 سلسلة، 2 عمود بلفة. اشتغل عمود على كل غرزة تقابلني، خلاص مفيش اي مشكلة. عمود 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 عمود، بسم الله الرحمن الرحيم، لغاية ما اوصل لمكان السلسلتين وبكون فيهم زاوية زي ما هنشوف دلوقتي. كل غرزة بتقابلني بشتغل فوقيها غرزة عمود بلفة. لما وصلت للسلسلتين بشتغل بداخل السلسلتين 2 عمود كده، 1 كمان مرة 2، بقى اشتغلنا 2 1 2 سلسلة، كمان مرة في نفس الفراغ بشتغل 2 عمود بلفة، 1 2، وبكرر بقى لغاية ما بوصل لنهاية السطر بشتغل عمود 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 لغاية ما بوصل لسلسلتين، بشتغل 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود لغاية ما بخلص السطر بتاعي كله بنفس الطريقة. لما بوصل لنهاية السطر اخر حاجة عندي هنا كانت سلسلتين هشتغل فيها زاوية مكونة من 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود،
وفي النهاية بقفل في تالت سلسلة ارتفاع بغرزة منزلقة، وارتفع من نفس المكان اللي انا واقفة فيه 3 سلسلة، وفوق كل عمود عمود يقابلني حتى بما فيهم أعمدة الزاوية. لكن لما بوصل للسلسلتين بكرر بقى واشتغل 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود فوق السلسلتين، وبكرر بنفس الطريقة لغاية طبعا ما بوصل الى نهاية السطر. وفي النهاية بقفل في تالت سلسلة بغرزة منزلقة. ولو حبيت ارتفع سطر كمان تالت بشتغل بنفس الطريقة زي ما احنا شفناها مع بعض. مش هطول عليكم لان احنا اشتغلنا المربعات دي كتير جدا بنفس الطريقة وشرحناها دلوقتي كمان بطريقة سهلة. اتمنى ان فكرة الفيديو النهاردة تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. بكمل المربع بتاعي بنفس الطريقة. ما تنسوش بقى لو عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس ونوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.